في الألوان العرب بدنا نشوف العالم لوين وصلنا. جوعوهم ثم رموا الفتاة ليقتلوهم. اللهم عليك بالظلمة. إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها سبحان من أسرى. جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكيه من بجمالها درى. أرض مباركة إلى يوم النشور، أرض يفوح العز فيها كالزهور، فيها فتوحات الأولى كانت تدور، في عزة تسمو بها المجد فخور، مجد فخور. دكتور محمد، رحلة الإسراء للنبي صلى الله عليه وآله وسلم فيها من العجائب الكثيرة. أكثر موقف أثر في أبو معاذ في هذه الرحلة العظيمة؟ تستغرب بعد ما انتهت بعد ما انتهت هذه الرحلة، بعد ما انتهت يعني لما تعيشها الإسراء لما يرتبط كمان في المعراج والإسراء تشوف عجائب عجائب عجائب. بس لأني أميل إلى قضية هاروني، قضية الأخوة، قضية الإنسان لوحده ما يقدر يسوي شيء، لازم معه سند. أنا أميل لهذا. فأكثر شيء هي بعد لو كانت رحلة الإسراء شيخ فهد في الزمن هذا حنستغرب زي قريش، مثل قريش. نعم، لأنها خارقة. كيف يعني؟ يعني أقنعني من مكة إلى هذا براق وأشياء، كل المفردات غريبة. كل المفردات غريبة، كل التفاصيل اللي حيقولها ما نستوعبها وإحنا في زمن التكنولوجيا. فما بالك هناك في قريش. الصدق كنت أنا أقول جيت تختبر هارونك في أصعب المواقف. هذا هو هذا أصعب موقف في العالم كله. قريش أكثر خبر فرحت فيه هي الإسراء. نعم، المسرى. فرحت الله. تعالوا اسمعوا. يعني قاعد تخيل. إيه قول. بس شوف ذكاء أبو جهل، ذكاء خارق. قبل ما ياخذ كل المكاسب قال أول شيء أبو بكر لازم، هذا يوم الفراق بينه وبين الصحابة، هذا السند، هذا الهارون. أضرب أقرب واحد له. راحوا صراحة تقول خلاص انتهى كل شيء. راحوا معبئين. أنا قاعد أتخيله في كاميرا نفسياتهم رايحين وطرقين باب أبو بكر. قال سمعت صاحبك ايش يقول؟ قال ماذا يقول؟ قال ذهب إلى فلسطين وذهب إلى السماء وعاد الساعة في ليلة. صراحة يعني في أمر أنا قاعد أتخيله. لو قال أبو بكر رضي الله عنه والله أنا ما سمعت قال لي كذا، خلينا أشوفه، يعتبر إكس محقق البغيض. لو قال أرد عليكم بالليل، صراحة تفكير يا أخي. أنا قاعد أقول لكل من يسمعنا من فوائد رحلة المسرى والإسراء، يا أخي هارونك وأخوانك اللي معاك وبنفس مشاريعك وبنفس هذا، لموهم بكلمات أبعد. خلى الأعداء يقطعوا الأمل الله إنه ممكن يفرقوكم. قال أنا أصلاً أصدقوا بأعظم من هذا. قال كيف؟ قال أصدقوا خبر السماء إنه ينزل عليه أحد، هذا أكثر من الإسراء والظل. أنا قاعد أقول لك بعد الكلمة هذه وهم راجعين إيش يقولوا؟ ما في حال انتهى. هذا أكثر موقف يعجبني. إن كان قد قالها. إيه، إن كان قد قالها. فلسطين تقول لنا اليوم في رحلة المسرى كونوا مع هارونك يد إلى يد، قلب إلى قلب، وروح إلى روح، عرق إلى عرق، وإنما السيل نقطة. الله. بدأ صلى الله عليه وآله وسلم التحضير لفتح بيت المقدس بخطوات متنوعة على الصعيد السلمي ثم الصعيد العسكري. فأرسل صلى الله عليه وآله وسلم رسالة إلى الإمبراطور البيزنطي هرقل بدعوته للإسلام، وبذلك يفتح بيت المقدس دون قطرة دم واحدة، ولكنه
أبى واستمر على كفره. أما التحرك العسكري نحو فلسطين فقد كان بعد فتح مكة في السنة 8 من الهجرة، حيث أرسل صلى الله عليه وآله وسلم عدة سرايا باتجاه بيت المقدس لمعرفة الوضع الأمني في المناطق البعيدة عن المدينة المنورة حتى يؤمن الطريق إلى فلسطين وما فيه من قبائل متحالفة مع الروم والغساسنة وغيرهم. لكن هذه السرية انتهت بفاجعة على المسلمين، حيث استشهد كل من كان فيها عدا كعب بن عمير على يد القبائل العربية المتحالفة مع البيزنطيين. فلم يجد النبي صلى الله عليه وآله وسلم أمامه سوى أن يتحرك عسكريا وعلى نطاق واسع، فكانت غزوة مؤتة. دكتور، ما الرسالة التي حملها جيش مؤتة للعرب الموالية للروم والروم نفسهم؟ أولا كان النبي صلى الله عليه وسلم قد بدأ يطرق جنوبي بلاد الشام في غزوة دومة الجندل في السنة 5، في سرية ذات أطلاح بقيادة كعب بن عمير الغفاري، ثم بعد ذلك طبعا عمليات أخرى كثيرة، ثم جاءت عملية مؤتة. عملية مؤتة كان الجيش الموجود فيها كان أكبر الجيوش، لأن كان نحو 3000 وفي رواية تمتد إلى 6000، وبالتالي أكبر جيش كان للمسلمين حتى موعد هذه المعركة. الأمر الثاني أنه بدأ في مهاجمة صريحة للقوات البيزنطية والإمبراطورية البيزنطية، معنى ذلك أنه قوة صاعدة كبيرة يمكن لهذه القبائل العربية المترددة حتى تلك اللحظة، لأن ثمة حروبا كانت بين الفرس والروم، هذه الحروب تطاولت كثيرا وأدت إلى تمزق داخل المجموعات القبلية العربية، فحضور المسلمين بهذا العدد الكبير يدل على أنهم قادرون على الحشد وقادرون على المواجهة. 2، واجهوا جيشا أكبر منهم على الأقل ب6 مرات. الأمر الثالث، لم تتحقق فيهم الهزيمة الكاملة، لأنهم انسحبوا انسحابا تكتيكيا وصفه النبي صلى الله عليه وسلم بأنه انسحاب الكرار وليس الفرار، حتى إن عدد الشهداء في هذه المعركة كان قليلا جدا. ربما الناس تظن أن هذه الملحمة الكبيرة التي فقد فيها الجيش 3 من قادته الكبار المقربين من النبي عليه الصلاة والسلام يمكن أن يؤدي إلى تضعضع هذا الجيش ويؤدي إلى مجزرة فيه. الذي حصل لا، عدد الشهداء كان محدودا جدا. الذي حققته مؤتة أنها سجلت لأول مرة إعجابا ولفتة قوية للمسلمين بأنهم قادرون في المرة القادمة على اختراق الجبهة الجنوبية، وقادرون على تحقيق انتصار فيها، وقادرون على أن يجمعوا تحالفات جديدة إذا شرعوا في جملة من الإجراءات الدبلوماسية والسياسية والاستفادة من هذه المعركة التي كانت فاتحة المعارك، جاءت بعدها تبوك ثم انداحت بعد ذلك في عصر أبي بكر وعمر رضي الله عنه. تغيرت الأحوال وبشكل جذري عندما نجح النبي صلى الله عليه وآله وسلم في فتح مكة، وهكذا خضعت أغلب الجزيرة العربية خاصة بعد حنين والطائف، وأصبحت هناك فرصة فريدة للنظر إلى الأمام نحو خطوة عسكرية أكبر وأهم، وهي غزوة تبوك. وصلت أخبار الروم إلى الرسول صلى الله عليه وآله وسلم في صيف أجدبت فيه الأرض، وارتفعت درجات الحرارة، وانقطعت مصادر المياه، مما خلق موقفا صعبا للمسلمين. ورغم تلك التحديات اتخذ النبي صلى الله عليه وآله وسلم قرارا حاسما بمواجهة الروم، وسمى الله سبحانه وتعالى هذا الجيش جيش العسرة. قال عز وجل: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. توافدت القبائل والمقاتلون إلى المدينة استعدادا لمواجهة الروم، وبدأ تجهيز جيش العسرة، وكان يوم مشهود لعثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه،
حث النبي صلى الله عليه وآله وسلم على البذل والإنفاق فيه، فقال: من جهز جيش العسرة فله الجنة، فجهزه عثمان بن عفان رضي الله عنه. وقد استجاب الصحابة رضوان الله عليهم لنداء النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وتسابقوا كعادتهم في البذل، وضربوا أروع الأمثلة في العطاء، وأعلن صراحة عن هدفه في قتال بني الأصفر أي الروم. وعندما وصل المسلمين تبوك لم يجدوا جيش البيزنطيين الذي امتنع من القدوم خوفا من قوة المسلمين. غزوة تبوك كانت خطوة عسكرية بارزة وهامة استراتيجيا، حيث كان الهدف الأساسي منها فتح بيت المقدس. وللمرة الأولى يصرح النبي صلى الله عليه وآله وسلم بذلك فيما أخرجه الإمام البخاري في صحيحه عن عوف بن مالك قال: أتيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم في غزوة تبوك، فقال عليه الصلاة والسلام: أعدد 6 بين يدي الساعة، وقال منها موتي ثم فتح بيت المقدس. هذا الحديث هو أول مرة يذكر فيها النبي صلى الله عليه وسلم كلمة فتح بيت المقدس، وليس ذلك فقط، بل يحدد النبي صلى الله عليه وسلم أن هذا الأمر علامة ستحدث بعد موته مباشرة عليه الصلاة والسلام. وبالتالي هذه أول إشارة من النبي صلى الله عليه وسلم أنه إنما ذهب إلى تبوك لأجل التحضير لما بعد وفاته عليه الصلاة والسلام. هكذا أنا فهمت الحديث النبوي الشريف. النبي صلى الله عليه وآله وسلم أمر بتوجيه بعث أسامة نحو فلسطين، مشددا على أهمية هذه الخطوة في التحضير لفتح بيت المقدس. فكانت الأوامر التي وجهها لأسامة تعكس أهدافا واضحة، بما في ذلك التحقق من احترام القبائل المحلية وضمان استمرار الطريق إلى بيت المقدس. فكانت إحدى آخر وصاياه للمسلمين صلى الله عليه وآله وسلم قبل وفاته للجيش: أنفذوا بعث أسامة. هل تعتقد دكتور أن جيش أسامة رضي الله عنه وأرضاه كان يستعد في المقام الأول لفتح بيت المقدس؟ يعني أنا لن أقول ذلك، لن أقول إنه كان يستعد لفتح بيت المقدس، وإنما كان لابد من خروج هذا الجيش لاختبار الطريق، إذا صح التعبير، اختبار ولاء القبائل في منطقة الحجاز. هناك طبعا قبائل عربية، وهناك قبائل يهودية، وهناك بعض القبائل المسيحية أيضا على الطريق، فكان لابد من اختبار الطريق وليس لفتح بيت المقدس مباشرة. طبعا هذا الكلام أيضا كان له دور آخر أو مهمة أخرى، يعني ليس لها علاقة مباشرة ببيت المقدس، وهي المهمة التي تبينت فعليا ببركة عمل النبي صلى الله عليه وسلم من خلال كلام ابن عساكر. لما ذهب أسامة وعاد فوصل الخبر إلى الروم، يقول: وصل خبر وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم وإغارة أسامة بن زيد على ناحية من البلقاء على الروم في نفس اليوم. الله. فقالوا: ما بال هؤلاء بموت صاحبهم أن أغاروا على أرضنا. فبالتالي حفظ ذلك يعني هيبة المسلمين أمام الروم وأمام قبائل العرب أيضا. في أعقاب غزوة تبوك قدم تميم ابن أوس الداري وإخوته وهم من فلسطين إلى سيد الخلق محمد صلى الله عليه وآله وسلم يطلبون قطعة من الأرض المقدسة في حبرون. وبالرغم من أن بلاد فلسطين كانت تحت حكم الروم، إلا أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعد بأن يمنحهم هذه الأرض حين ينير الله سبحانه وتعالى دروب الفتح الرباني. لامس هذا الوعد قلوب المسلمين وأشعل جدوى الأمل والسعي نحو فتح القدس المباركة. وعندما فتح بيت المقدس لاحقا تم إنفاذ وعد النبي صلى الله عليه وآله وسلم وتحديد هذه الأرض وقفا لتميم الداري ولذريته. ولا ندري كيف كان شعور المسلمين الفاتحين وهم يرون وعد الله سبحانه وتعالى ونبيه صلى الله عليه وآله وسلم يتحقق أمام أعينهم. لم تكن القدس مجرد طموح عسكري، بل كانت تحقيقا للرسالة الإلهية في هذا المكان المبارك. مسرى حتى نرى أن القدس لم تكن مجرد قبلة المسلمين الأولى فحسب، بل هي وعد من النبي صلى الله عليه وآله وسلم وغاية واجب علينا تحقيقها والاستجابة لأمر الله سبحانه وتعالى فيها. مسرى حتى نرى أن الغايات العظمى لا يمكن بلوغها دفعة واحدة،
إنما بالصبر والسعي والجهاد والتضحية، مع أن الله سبحانه وتعالى قادر أن يفتح القدس بيد نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ولكن كان جهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم تمهيداً فقط للفتح من بعده. تخيل أنه صلى الله عليه وآله وسلم أرسل 4 جيوش للقدس غير السرايا مسرى، حتى نرى أن عزة المسلم لا تكون إلا بدينه، وجبروت العدو لا يمكن أن يكسر عزيمة مسلم ويقينه بالله سبحانه وتعالى ووعده. مسرى لجيل يحرر الأقصى. أزكى الزمان ثرى قدسية الأخبار لا سيف بها يروى فيها جميع الأنبياء صلوا وزد أمرا لم يجتمع في غيرها سرا ولا جهرا. المجد للأقصى على مر العصور مهما طغى العادي عليها بالشرور دوما سيبقى في الفؤاد لها حضور حتما سيشهد مجدها كل غيور كل غيور. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى من اسمها إلى رسمها سبحان من أسرى جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى تاريخها يحكي من بجمالها درى بجمالها درى.